في الفيديوهات اللي فاتوا كنا تعلمنا كيفاش ننشئ ملف، كيفاش تعرفنا على الواجهة وصوبنا اول جدول ديالنا. اليوم غادي نتعلموا اهم حاجة خص اي مبتدئ يفهمها قبل ما يكمل ال course، وهي شنو هي ال cells، شنو هو ال colonne، شنو هو ال row، وشنو كيعني A1 ولا B6 ولا شي حاجة بحال هكا. نبداو دابا الشرح. اول حاجة نشوفوا معايا هاد الجدول. كما تتشوفوا كاينين هاد المربعات الصغار، كل مربع تتسمى خليه اللي هو ال cell. يعني اي معلومة غادي تدخلها خصك ضروري تدخلها في Google Sheet، سواء كانت اسم، تاريخ، ولا ارقام، ولا formula، خصها ضروري تكون وسط واحد الخلية اللي هي ال cell. بحال دابا نكتبو هنا مثلا احمد، كما تشوفوا هنا راه مكتوبة في واحد الخليه، يعني ميمكنش تكتب في شي حاجة اخرى، تكتب في واحد في داك المستطيل الصغير. نكتبو مثلا عاوتاني فين نكتبو مثلا هنايا 15. نقدروا نديرو عاوتاني شي formula ولا شي حاجه، يعني اي حاجة هنايا. مثلا انا عاوتاني هنا 5 2 غادي تعطينا هنايا عاوتاني هادي كتبها في واحد ال cell اللي هي خليه، ولكن تطلع هنايا، فهمتي، تطلع النتيجة داك الساعه. يعني اي معلومة ولا شي حاجة خصنا ندخلوها في شي طابلو دوما تتبدا بواحد ال cell. يعني ببساطة اي ال cell ولا الخلية هي اصغر وحده في Google Sheet. دابا ندوزو لل row. ال row هو الصف الافقي اللي هو هذا بحال هكا. الا وركنا مثلا على 1، يعني هذا تنحدو الصف الاول كامل، يعني هو الصف الافقي اللي هو هذا. عاوتاني جينا هنا 5، عاوتاني هذا هو row. هنايا عاوتاني هذا هو row. يعني اي صف تقدر تيكون هكا هذا تيتسمى row. اما ال colonne اللي هو هذا تيكون عمودي، بحال دابا هنا B كاملة ها هي 6، عاوتاني هذا colonne، هذا D كامل عاوتاني colonne، E كامل. يعني فيما تتورك على D الحروف هنايا تنهضروا على ال colonne ولا العمود العمودي. الا وركنا هنا الارقام يعني تنهضروا هنايا على ال row، يعني العمود الافقي. دابا تقدر تكون لاحظتي بان هنايا تيطلع لك A6 13 ولا عاوتاني F9، وبغيتي تعرف شنو تعني هاد C1. الحرف الاول تيكون ديما هو هذا، هو اللي تنخدمو به تاع ال colonne. ال colonne ديما تيكون هو الحرف الاول، وهذا الرقم اللي تيكون موراه تيكون ديما هو ال row. يعني باش نشدو السمية ديال شي خليه، مثلا الخلية ديال هذه تنشدو هذا الحرف هذا الاول، تنشدو موراها الرقم اللي موراها. بحال دابا هنا ال C ها هي 4، ها هما داو لنا C 4. عاوتاني جينا هنايا G 11، تتبقى ديما بحال هكا. واخا نمشيو حتى لهنا مثلا، نهبطو لهنا، غادي نجيو لهنا ها هي W، نجيو هنا نمشيو حتى للتالي 121، هي هذه اللي مكتوبة هنا W 121. يعني اي خليه تتكون عندها واحد السمية ديالها اللي تنشدوها الحرف الاول من ال colonne والرقم الثاني اللي تيكون موراه من ال row. يعني دابا اي cell ولا خليه عندها واحد العنوان ديالها في Google Sheet. دابا ندوزو كيفاش الا بغينا نختارو مثلا، فهمتي، sélectionner شي خليه. الا كانت شي وحده بحال دابا غادي نختارو هادي، تنوركو عليها مرة واحده. الا كانت بحال دابا هنا ثلاثة، هنا ثلاثه، تنوركو على وحده وتنهبطو لتحت، ها هما ولاو ثلاثه. الا كانت عاوتاني في هاد الجهة تتورك عليها وتديها لديك البلاصة. الا بغيتي ت sélectionner العمود كامل هكا، يعني تاع ال colonne، تتورك على الحرف اللي تيكون الفوق، غادي sélectionner لك داك ال colonne كامل. الا بغيتي عاوتاني بلاصة هكا، يعني افق عمودي، غتجي لهنا لهاد البلاصة ديال الارقام، غادي ت sélectionner كامل. الا بغيتي مثلا هنايا غنخدمو شي جدول ونوليو عاوتاني. الا بغيتي دابا تحدد جدول وكان جدول كبير ولا شي حاجه، بلاصة ما sélectionner وحده وتجر ال souris، تقدر توركي على وسط الجدول وتورك على contrôle A، غادي ها هو ت sélectionner الجدول كامل. الا بغيتي ت sélectionner الصفحة كاملة، غادي تولي تعاود وحده contrôle A، عاوتاني غادي ت sélectionner الصفحة كاملة. الا كنتي باغي ت sélectionner الصفحة كاملة بلا contrôle A، غتجي لهنا تورك على هذا المربع هذا الصغير تيكون ما بين row و colonne، تورك عليه بحال هكا، هو ت sélectionner لك الطابلو كامل. دابا ندير واحد ال résumé صغير هنايا. الا بغيتو ت sélectionner ال colonne كامل، تتورك على ال A ولا الحروف اللي تيكونوا الفوق. بغيتي ت sélectionner row كامل، تجي تتورك على الرقم ديالها. الا كنتو باغيين ت sélectionner اي الخلية ال cell، غادي تجي تعزل اي بحال دابا هنا 14 ولا مكناس، هنا خالد احمد، ياك. الا كنتي باغي ت sélectionner الجدول كامل، تدي contrôle A بحال هكا. الا باغي ت sélectionner ال page كاملة، هي تدير من بعد تدير انت درتي هنا contrôle A، تتعاود contrôle A اخر، ولا تجي تتورك على هذا المربع هذا الصغير ت sélectionner كاملة. هكا غادي نكونوا شرحنا جميع الاساسيات اللي غادي تحتاجهم في الفيديوهات الجاية. الى عجبك الفيديو تنساش دير لنا شي like واشترك في القناه. وإلا كان عندك شي تساؤل خليه لينا في التعليقات، دابا نجاوبك عليه. وهادشي ما كان، تهلاو.